بنات، العيد قرب ويعني وقت التميز والدلال. دشاديش العيد هاي السنة غير شكل، قصات ناعمة، خياطة مرتبة، وتفاصيل تخبل. بهالفيديو راح تشوفين فصالات عراقية راقية تنلبس براحة وتخليك تتألقين بكل طلعة. الموديلات اللي نعرضها اليوم تناسب البنات والنساء، طويلة، محتشمة، وبتفصيل يوضح الذوق. من التطريز الخفيف للتطعيم الملفت، ومن الأكمام الواسعة للقصات الضيقة، كل موديل له سحره. وخلي في بالك، هالدشاديش مو متوفرة بالأسواق، بس على قناتنا فصالك علينا. نشتغل على موديلات تتماشى مع الذوق العراقي وبلمسة تجيب العين. وإذا تحبين تكونين أول من تلبس الموديل، اشتركي ويانا وفعلي الجرس. لا تنسين تسوين لايك للفيديو وتكتبين بالتعليقات أي موديل شد انتباهك. وياهلا بكل وحدة تحب التميز بفصالها، لأن العيد مو كامل من دون دشداشة تليق بيك.